السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جبنا لكم واحد البريوش اللي شحال من واحد كيخاف يديرو وما يصدقش ليه، ولكن راه جا رائع رائع. هاد البريوش بالدقيق الكامل، يعني ما فيهش ال force. قبل ما نبداو نصليو على نبينا الكريم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو مع الأصدقاء والأحباب. نبداو بالمقادير. عندنا 60 غرام ديال السكر، 50 غرام زبدة، ملعقة ملح، 2 ملعقات خميرة، 500 غرام دقيق كامل، 250 غرام حليب، بيضة وأبيض بيضة، و vanille ولا أي منكه. فكما كتشوفوا المقادير ديالنا كنديروها بمرة واحدة، يعني كنديروا المقادير كاملة مرة واحدة وكندوروا المخلط. كنخليو العجينة ديالنا كدور واحد 12 دقيقة حتى 15 دقيقة حتى كتبان لينا العجينة متجانسة مزيان. كما كتشوفوا هي العجينة ديال البريوش ديالنا وجدات. كنخليوها واحد شوية، كنديروها في شي اناء وكنخليوها واحد شوية باش تخمر، كنغطيوها ونخليوها تخمر واحد شوية عاد كنخدموا بها. من طبيعة الحال كنستعملوا اي moule عندنا من الاختيار ديالنا. كما كتشوفوا كندهنوه وكنديروا شوية ديال la farine باش ما تلصقش لينا العجينة ديال البريوش ديالنا، وكنخدموها كما بغينا باي شكل من الاشكال اللي بغينا. فانا اختاريت هذا الشكل هذا ودرت ليه شوية الشوكولا من الداخل باش يجي زوين، يعني كل واحد واختيار ديالو اللي بغا. بعد ما درنا ليه الشوكولاط من الداخل فروليناه بحال شنيك، بحال الطريقة ديال شنيك هنا، ودرناه في ال moule ديالنا باش يجي زوين. اللي بغى يزوقو بشي حاجة يزوقو، اللي بغى يشرطو يشرطو، ماشي مشكل، كل واحد واختيار ديالو. انا خليته هكا بحال هذا الشكل هذا باش يجي بحال الكيك. بالنسبة للشكل الثاني فدرتو كويرات متقادين متساويين ودرتو في ال moule، راه تما يخمر وغيجي مزيان، كل اختيار ديالو. كنستفو هاد الكويرات ديالنا في ال moule حتى كيعمر ال moule، يعني متقاربين بعضياتهم متساويين باش كيجي ال moule عامر لينا بهاد الطريقة. بعد ما انتهينا كنخليو البريوش ديالنا يخمر واحد ساعة ونص. هانتوما كما كتشوفوا راه خمر تبارك الله، راه طلع بحال الكيك. دهنوه وكنرشوه بشوية الزنجلان، كتشوفوا راه جا رائع. هذا الشكل الاول. من بعد كنرميو البريوش ديالنا في الفرن على درجة حرارة 180، وكما كتشوفوا راه خرج تبارك الله محمر وزوين، بريوش من اروع ما يكون، يعني صحي. الناس اللي ما كياكلوش الدقيق الابيض فهو كيناسبهم لانه صحي وخفيف، فهو بريوش بالدقيق الكامل بامتياز. ما تنساش دير الاشتراك في القناة وواحد الاعجاب وواحد commentaire زوين. هنا كنكونوا سالينا الفيديو ديالنا، وكنقول لكم بالصحة والراحة مرة أخرى فيديو آخر إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله.